راح اتصل بيكم واجرب اكل على ذوقكم لمدة يوم كامل. يا اخي انتم ليش ترجعون للقديم؟ هسه هاي شلون راح تنوكل؟ نشرت اول شي على الانستا. ومنو اول ثلاث اشخاص دزولي راح اتصل بيهم. ونبلش باول شخص ونتصل بيه. عليكم السلام. قل لي شنو اكثر اكله تحبها؟ برجر لحم كبير. انت كم مرة ماكل برجر؟ يعني هو أكثر من مرة. يا اخي ما بيكم واحد يحب الدولمه، واحد يحب التشريب. جبناها ووصلت، وتعالوا خل نفتح هديتنا. بشرفكم مو احلى من الهدية لولا؟ اريد اكضها ما تنكض. الطعم صدق كان خرافي، وانا اقول لك انت لو هيك تاكل برجر لو لا تاكل. يا اخي منين تلعب؟ وهسه انت راح تدوس like وانا راح اروح للشخص اللي بعده ونتصل بيه. الو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. قل لي شنو اكثر اكله تحبها؟ أحب المخلمة والخضرة. مخلمه وخضره، هاي شلون ترهم؟ أنت بس جربها وادعي. وانا كل شيء ما اعرف اسوي بس مخلمه. بعد ما تستوي الطماطه هسه نطق البيض عليها ونبدا نقلب بيها شوية. هاي الاضافة اللي هي الخضرة. الشكل يبشر بالخير، بس اول ما جربت الطعم صدق كانت طيبة، وانا اقول لكم هذا الولد ذواق. يعني شنو منتظرين اقول لكم؟ ما دام انا سويتها اكيد الشكشك. وهسه نروح للشخص التالي ونتصل بيه. شلونك حبيبي؟ هلا حبيبي. فدوى اروح لك. قل لي شنو اكثر اكله تحبها؟ والله أحب التولة. شايب انت تحب التوله، يا رحمه للكعبة. تعال شو تسوي؟ نسوي التوله، وهالمرة عاد اذا خربت انا راح اكلها. بعد ما ثرمنا البصل نثرب الطماطه ونخليها عليها، وورا ما كملت ننشفها زين ونطلع كل المي من يمها. وبعد ما ضفنا المكونات عليها هسه نقدر نقول جهزت. نحصر عليها الرارنج، او ضروري ناخذ لنا لقمة. واي واحد ما يحب التوله خليه يجي ياكل هاي، وانا اضمن لك راح تحبها. واقلكم اللبن وياها فد شي خرافي. وهسه تابعوني حتى بالفيديو الجاي نروح للمتابع وناكل يمه.